أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا في رجب. أستغفر الله وأسأله التوبة. سبحان الله الجليل. سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان الأعز الأكرم. سبحان من لبس العز وهو له أهل. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم بارك لنا في رجب. أستغفر الله وأسأله التوبة. سبحان الله الجليل. سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان الأعز الأكرم. سبحان من لبس العز وهو له أهل. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.